إيه. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبليان في كان مسلمة كان فولا رفا كان رجلتا كان أفاق كان اللي أجيسا هربا كنو تجرو بانكي معلقة وسلطاني بانكي قرآناتي قرآني بانكي كواجة تنا الرجالة والربي الرجالة كلام ربي خلجلا الرجالة نمالين نما براتي برسيسي مال براتي تو خنا براتي برسيسي جتولا إن شاء الله بكيلو تجربة بك بانكي قرآن أجابتو مقالة هرنا وتنا نرجلتا مقالة هرنا كيس جرا والروم بيجالا جرتنيس كم بيجاكيس جرتنيس بانكي معلقة قفم كايتنا قرآن اللي بتا خايا مال بر أستاري أستنبض قرآني بكا يتيمي جرو بكا حركت اللي ينجرتو ورى قرآن علي فاتح كافي تسي قرآن مدى بيتشو جتني قرآن خلافونه إسان برانجين أجولا برانجي توسون تاني أكرا قابتولوك يو بيتلو تيرغتة بكا خبجا كم حركة نمادي كيجي ورقات نام ديك كرري قبض سينيغون آجي جولا وان قبضاني قرآن بيتادا ديرت بيتي تمسان سنجا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ذكر وموعظة ونور فيه شفاء